بسم الله الرحمن الرحيم. السيدان عضوا المكتب السياسي لحزب الأصالة والمعاصرة، السيد العمدة مدينة طنجة، السيد الأمين العام الجهوي، السيد رئيس المجلس الجهوي، السادة الأمناء العامون الإقليميون، أخواتي إخواني نساء ورجال التعليم. أولا إني سعيد أن أتواجد بينكم لتقديم هذه الورقة المتعلقة بقراءة في المشاريع الإصلاحية بقطاع التعليم منذ الاستقلال. قبل ذلك يجدر بي أن أقرأ تقديم لهذه المداخلة تقتضي مناقشة إشكالية أزمة التعليم بالمغرب، استحضار مختلف العوامل الداخلية والخارجية المؤثرة في توجيه السياسة التعليمية بالبلاد، كما يجب أيضا استحضار وزن ومساهمة الفاعلين التربويين والاجتماعيين والاقتصاديين والسياسيين في رسم معالم هذا النظام. إلا أن الباحث في سيرورة إصلاح المنظومة التربوية منذ الاستقلال سيلاحظ أن هذه المساهمات والتأثيرات اختزلت كما أشار إليها الأستاذ الكريم السي المعزوز، اختزلت في بناء التوافقات أثناء تشكيل اللجان وصياغة استراتيجيات بناء على تشخيصات ذاتية، كما ذكر أيضا الأستاذ أنها لم تكن علمية بل تشخيصات ذاتية تتحكم فيها مواقف قبلية ونزاعات سياسوية وإكراهات في بعض الأحيان مالية لا تمت إلى التربية والتعليم بصلة. ومنذ الاستقلال أيضا ظل موضوع إصلاح المنظومة التربوية يشكل التحدي الأكبر والرهان الأساسي لبلوغ التنمية الاقتصادية والاجتماعية المنشودة، كما أن تاريخ المنظومة هو تاريخ الإصلاحات بامتياز، لأننا نلاحظ منذ 57 لا يمر سنة أو سنتين دون أن نعيش إصلاحا تربويا. وتعاقبت على هذه المنظومة التربوية المغربية مجموعة من الإصلاحات والمناظرات واللجان، ابتداء طبعا من مناظرة الفلين اللي دارت في المعمورة، كذلك إفران 1 إفران 2، ثم الإصلاحات بعد ذلك في أواخر التسعينات وظهور الميثاق الوطني للتربية والتكوين، ثم البرنامج الاستعجالي. قلت إنها يعني تعاقبت مجموعة من الإصلاحات والمناظرات واللجان، ويشير المهتمون إلى أن تاريخ الإصلاحات التربوية بالمغرب والتي كان أهمها الميثاق الوطني للتربية والتكوين وآخرها البرنامج الاستعجالي إلى حد ما، إن كانت قد نجحت في بعض المسائل المتعلقة والكمية على الخصوص فيما يخص تعميم التمدرس، فقد فشلت في إنجاز، هذا هو المهم نراه مهما، فشلت في إنجاز مشروع وطني إصلاحي حول المدرسة المغربية، ولم تحد من تمظهرات أزمة التعليم المتواصلة والمتواترة. وأخيرا أعاد الخطاب الملكي بمناسبة ذكرى 20 غشت الأخيرة موضوع إصلاح التعليم في الواجهة بوصفه الدقيق لما آل إليه هذا القطاع في المغرب وتشخيصه لمكامن الضعف والخلل التي تعتري المنظومة. وفي هذه الورقة سنسلط الضوء على أهم المشاريع الإصلاحية التي عرفها النظام التربوي بالمغرب، ثم أختتم بخلاصة توليفية وبعض التوصيات والاقتراحات. هذا العرض سينقسم إلى تقديم اللي جاء فيه، ثم كرونولوجيا المصاريع المشاريع الإصلاح، يعني ما غادي ناخذ شي سنة بسنة ولكن مراحل زمنية، ثم بعض الاستنتاجات والأهداف، ثم أهداف وغايات استراتيجية لم تتحقق في جميع هذه الإصلاحات، وأخيرا بعض الاقتراحات والتوصيات.
كيبان داكشي مزيان. كرونولوجيا الاصلاح كاينه فتره ما بين 57 و 64. كاين اهم شيء واللي كيعرفها بزاف ديال رجال التعليم هو اقرار المبادئ الاربعه واللي كتعلق بالتعميم والتعريب والتوحيد والمغاربه. وهذه الفتره هذه تميزت بارتباك في اتخاذ القرارات، وخصوصا فيما يتعلق اولا بسنوات التمدرس، لان بعض النواب الابتدائي كيكون 6 سنين كتولي 5، عاود كتولي 4، عاود كتولي 5. وكذلك حتى المساله اللغويه لم يحسب فيها في هذه الفتره. المساله اللغويه واش غنديروا التعريب، واش غنديروا هذه، واش الابتدائي الفرنساويه، واش العربيه، واش كذا الى اخره، بقات معلقه. وكذلك ان جل التلاميذ كيكونوا كيقراو العربيه، الله العام اللي كيدوز موراه عاود كيجيبوا لهم الفرنساويه. على كل حال هذا التاريخ عشناه، عاشوا المغرب. كاينه الفتره من 64 الى 75. هذه الفتره هذه تميزات اولا بتقليص ميزانيه المخصصه للنهوض بقطاع التربيه والتعليم، وكذلك تقليص، جاء هناك واحد التقليص ديال التمدرس، لان سابقا من 57 64 عرفت هذه المرحله واحد التوسع والتوسيع كبير ديال التمدرس في المغرب. حتى كانوا التلاميذ كانوا كيقراو في الكراجات، كانوا كيقراو في اي جهه، المهم كان خصو يكون التعليم. ولكن 64 75 هناك اكراهات ماليه، وثم كانت عاوتاني دائما مشكلات ديال ازدواجيه اللغه، دائما كتلقى دائما هذه المشكله. ثم كذلك صدر قرار كيناقض داكشي اللي دار في الفتره الاخرى السابقه، وهو التراجع عن التعميم والتوحيد والمغاربه بعد تقليص هذه الميزانيه. ما كاينش فلوس، اذا تراجعوا على هذه المبادئ الاربعه. الفتره من 75 الى 84 هذه الفتره هذه تميزت بنفس العوامل الاقتصاديه الضاغطه، وخصوصا ابتداء من السنوات ديال الثمانينات واللي عرف المغرب فيها التقويم الهيكلي. اذا كانت عوامل اقتصاديه ضاغطه افرزت تراجع المردوديه الداخليه للتعليم من حيث التمويل والتقطير والتجهيز. وكذلك في 77 تاكيد على التعريب والتعميم، ها هو عاوتاني ولا التعريب والتعميم والمغاربه، مع اعتراف السيد الوزير في الفتره انذاك عز الدين العراقي بان الازدواجيه في التعليم هي من اسباب تدهوره وتراجع مستواه. سياسي قال هذه الهضره، راه هذا الازدواجيه هو ما كاين لا دراسه ما كاين حتى شي حاجه. بعد 78 جلاله المغفور له حسن الثاني يفصل في هذه الاشكاليه ديال اللغه، وينادي بالتاكيد على بقاء الازدواجيه في اللغه، واحداث نظام المجموعات التربويه ونظام التوالي، واحداث مفتشيات التخطيط والتمويل. في ذيك الوقت عدت هذه المفتشيات. ثم في 80 راه عاشوها العديد من الاساتذه، هو بدايه تعريب المواد العلميه في الابتدائي وتقنين تسجيل الموظفين الكارثه في الجامعه. في 81 اصدار الوزاره لميثاق وطني للتعليم، ماشي الميثاق الوطني للتربيه والتكوين، لا هذا سابق، سميتو ميثاق وطني للتعليم. تبنى استراتيجيه محو الاميه ديال البنك الدولي، وكيدخل في السياسه التعليميه انطلاقا من فتره التقويم الهيكلي. 83 هنا الكارثه، صدور قرار باعتبار ان التعليم قطاعا غير منتج. في 83 غير منتج، بدايه العمل، ثم بدايه العمل بنظام 4 سنوات في جميع التخصصات، واصدار مرسوم يفرض رسوم للقبول بالمؤسسات الجامعيه، لكن هاد الرسوم داكشي ما طبقش لاحقا. الفتره من 84 94 تميزت هذه الفتره بتضاعف الطلب الاجتماعي القوي على التعليم، والذي لم تستطع بنية الاستقبال المتوفره تلبيه سهو واحتدام ظهور اشكاليه ملائمه التكوين بحاجه الشغل. 94 95 تميزت هذه المرحله بهيمنه السياسي والايديولوجي على حساب المعرفي التعليمي والعلمي الموضوعي. ثم انتهاء اللجنه الوطنيه في 99 الوطنيه المختصه بقضايا التعليم من اشغالها ودعوتها الى ما يلي. ثم غادي تكون وغادي ترفض ذاك المقترحات ديالها، وغتبدا لجنه اخرى اللي غادي غدير وغتبني
الميثاق الوطني للتربيه والتكوين، واخيرا كاين البرنامج الاستعجالي. اهم الاستنتاجات حول المشاريع الاصلاح: اولا عدم استقرارات الخيارات الاستراتيجيه ديال في التعليم، وهنا كيتلاحظ بان 44 وزير وكاتب دوله تعاقبوا على الوزاره من 55 حتى 2013، 44 وزير وكاتب دوله. ثم عدم استقرار شبه الدائم للمصالح الاداريه، طبعا هذا انعكس على الاداء ديال المصالح الاداريه لا اقليميا ولا مركزيا. كذلك اللي ملاحظ في جميع الاصلاحات هو ديك الديمومه واستقرار الاهداف والتحديات. ديك الاهداف والتحديات اللي كنا باغينها حتى حاجه ما تحققت وكتبقى دائمه. وهنا كنستحضر هنايا واحد الكلام ديال اللي جا في التقرير الخمسينيه، طبعا اللي هو كينهل منه حزب اصاله المعاصره التوجيهات ديالو، حيث يقول في الصفحه 15: إذا كان بالإمكان ملاحظة حصول تقدمات كمية، وهذا ذكرناها، ملموسة في تعميم التمدرس وفي إطلاق أوراق جديدة في مجال البيداغوجيا ولا تمركز وأساليب التدبير، فإن الكثير ما زال يتعين القيام به، حيث أن المشاكل المرتبطة بالهدر المدرسي، الجودة ومضامن المناهج الكوريكولوم، المناهج والبرامج، وبتكوين المدرسين والقيم التي تروج لها المدرسة ما تزال مطروحة. كاين استنتاج آخر هو أن المنطق والمنهج، وهذا جاء في الكلمات ديال الأخ المعزوزي، أن المنطق والمنهج العلميان يقتضيان تجريب أي إصلاح على عينة محدودة، ثم بعد ذلك التعميم التدريجي. طبعا ولا بان بان الاصلاح يعني ايجابي كيتعمم. اللي كنعيشوه في المغرب هو دائما في الاول الاصلاح عمم على المغاربه كاملين، والمغاربه كاملين كيوليو يعني فئران ديال التجارب، واعتذر على هذه الكلمه. ثم بعد بين الاستنتاجات هو غالبا ما تباشر الاصلاحات التربويه تحت ضغط الاكراهات، اما ماليه او املاءات خارجيه كما طرا في التقويم الهيكلي، أو المزايدات السياسوية. وآخر استنتاج وهو ضعف، وهذا اللي مهم جدا، ضعف الانخراط والتزام النساء ورجال التعليم لإنجاح الإصلاح. أهداف وغايات استراتيجية لم تتحقق في جميع الإصلاحات. الأهداف: أولا لم تستطع هذه الإصلاحات بناء نظام تربوي مساهما أساسيا في التنشئة الاجتماعية الفردية والجماعية، كما كتشوفوا استفحال السلوكات الغير المدنيه في المجتمع وبين صفوف التلاميذ والتلميذات. ما عمرها تقريبا، وداك الشيء كان ضعيف بزاف، هو الربط التربيه بالاقتصاد والشغل، سوق الشغل. كذلك لم يدبر او تدبر المساله اللغويه بشكل واضح في المنظومه التربويه. كذلك بعض الاهداف اللي ما تحققتش هو ما تحققش كما جاء الاستاذ، وسابقا كان الاعتبار للاستاذ وحتى اللي كيقرا الخريج كان عنده واحد الاعتبار. هذا الاعتبار هذا ما بقاش عند الخريجين ولا المشتغلين في نظام التربيه والتكوين. كذلك تحقيق الحكمه في التدبير والتسيير في مختلف المستويات. طبعا كاين اجتهادات، ولكن باقي هناك نقص في هذه الحكمه، التدبير بالحكمه. كذلك وهذا اهم واخطر شيء، وهو بناء سياسه عموميه فيما يخص الترقي الاجتماعي، لان التعليم هو وسيله من وسائل الترقي الاجتماعي. مازال ما تبناتش واحد السياسه عموميه فيما يخص الترقي الاجتماعي والتوظيف وتحمل المسؤوليات تعتمد على الكفاءه والشهاده، وذلك لتشجيع المنافسه على التعليم بين الافراد والاسر. ما التلاميذ كيقراو ما كاينش منافسه، الاسر كذلك، غادا نهكاك وصافي. بعض الاقتراحات وغادي نختم. اولا غادي موجز ديال هذه الاقتراحات. اولا التسريع بتطبيق واعمال الجهويه، جات على لسان الاخ الكريم المازوزي. التسريع بتطبيق واعمال الجهويه الموسعه، وذلك
من أجل أولا تسليم تدبير وتمويل وإحداث المؤسسات التعليمية للجامعة الترابية وتفويض تدبير الموارد البشرية بصفة كلية للجهات والأقاليم. هذا أهم شيء من ناحية الإصلاحات اللي يمكن تجي سابقا، هذا كاقتراح. ثم إشاعة التعامل بمنهجية عقد البرنامج، أولا الأستاذ والقسم ديالو، المدير والمؤسسة، النائب والإقليم ديالو، المدير والجهة والوزير مع البلاد مع السياسة مع الدولة. كذلك إبداع طرق بديلة وفاعلة لتحقيق التعبئة حول المدرسة وانخراط الأسر التربوية في سيرورة الحياة، لأن الطرق اللي كتستعمل الآن في التعبئة تجاوزناها ما كتعطيش نتيجة. ثم تفعيل إلزامية إعادة النظر جذريا في القانون الأساسي للنساء ورجال التعليم بما يجعله واضحا، أولا واضح لكل الأطراف وعاملا مساعدا لتنمية التعليم وليس عاملا معرقلا. ثم تفعيل إلزامية التمدرس وتحسين المؤشرات الاحتفاظ المدرسي ومحاربة الانقطاع وإعادة النظر في تسريع وتيرة الانتقال دون القفز على مستوى التحصيل. الآن كنا كتعرفوا ننتقل من قسم لقسم ما كيهمش المستوى ديالو، المهم الخريطة خصنا نخوي ونديروا في الإحصائيات ديالنا نجحوا قدا وكذا، وكتبدا بالتليفونات فلان نجحوا لنا، لا عندك لا وصلها 30% 70 80 صافي، يعني ما كنشوفوش المستوى التعليم. ثم هناك تفعيل الإلزامية قلناها، إحداث مدرسة تستوعب كل الأطفال وهذا مهم، كل حسب مستواه وطبيعته، وهذا يستدعي تنويع الشعاب والمسالك وبداغوجية التدريس لتستوعب، سمحوا لي كنزرب لأن الوقت بقى كيزحم، والكف عن التدريس ببيداغوجية واحدة، لأن التنوع في مجموعة التلاميذ خص يستلزم التنوع في البيداغوجيات. ما نعملوش شي بيداغوجية واحدة اللي إلى حد ما أعتبرها بيداغوجية الغباء، لأن كنطيحوا من المستوى خصنا نطلعوا التلميذ اللي ضعيف واللي صغير، واللي التلميذ المتوسط الممتاز كيعاني بهذه البيداغوجية هذه. إذا خص تبدل هذه المقاربة. ثم إعادة النظر كليا في نقاط المراقبة المستمرة وإعادة الاعتبار لها، بحيث لا تبقى متابعة استعمال منشطات في الرياضة، ثم إعادة النظر في منهجية إعداد وتنظيم الامتحانات الإجهادية وخصوصا امتحانات البكالوريا، مما يضمن ترشيد النفقات وإزالة الهاجس الأمني وضمان المصداقية. وشكرا على التتبع.